ازيكم؟ النهارده احنا في محجوب، وتعالوا اقول لكم ليه ده اصعب واهم يوم بيعدي علينا في وقت التشطيب. لازم تكون هادي جدا ومزاجك رايق وبالك طويل مع العميل. المرحله دي مهمه جدا عشان بنختار معاه كل حاجه هتتحط في الشقه، السيراميك والبورسلين وكمان الخلاطات وطقم الحمامات وكل حاجه حرفيا. كمان لو كنت في محجوب او السلاب بيعملوا لنا تصاميم الحمامات بتاعه الشقه بالكامل على نفس نوع السيراميك اللي احنا اخترناه مع العميل. ده بيساعده اكتر انه يعرف فين مكان الغلاي وشكل الغامق مع الفاتح هيبقى عامل ازاي، وكميه كمان العراميس بالنسبه لحجم ومقاس البلاط. بصوا شكلي انا ومهندس رضوان عامل ازاي. احنا هنا فعلا من الساعه 10 الصبح واحنا في المول بنختار مع العملاء، ودلوقتي الساعه 10 بالليل اخترنا التصميم ده الحمام من الحمامات، وقعدنا ندور كتير على اشكال تانية، وده شكل تاني من اللي عجبنا. طيب اقول لكم على حاجه واصدمكم، احنا في الاخر سيبنا محجوب ورحنا السلاب وما اشتريناش اصلا عشان العميل حس ان الحاجه مش عاجباه قوي، وحددنا ميعاد جديد ويوم تاني في السلاب. ومع اننا اخترنا كل حاجه حتى بروسين الريسبشن والباركيه بتاع الغرف، ومع ذلك غيرنا الوجهه تماما ولغينا الفواتير. قلت لك لازم بالك يبقى طويل مع العميل، دي حاجه هيختارها مره واحده في العمر وهيفضل شايفها قصاد عينه طول الوقت. وفعلا رحنا السلاب، وبصراحه الاختيارات هناك كانت كتير والاسعار كانت احسن. ده بقى الجزء الخاص بماركه بلاتين، واخترنا ارضيه المطبخ من هنا، وبعدين جبنا بورسلين الغرف 60 في 60 وسعره كان تحفه وشكله جميل. ودي بقى ارضيه باركيه الجوهره بورسلين قطع ليزر زيرو جوي، سعرها مناسب وعجبتني جدا جدا. اخترنا الخامه دي الحمام من الحمامات، والبروسين ده اخترناه يبقى ماتشنج معاه في الحوائط والارضيات. كمان اخترنا القواعد والاحواض والخلاطات وحوض المطبخ مع العميل. اتفرجنا على شويه مطابخ خشب شكلها حلو قوي، وكان في تصميمات كتير وماتيريالز روعه. سلام.